السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم متتبعي الأفاضل في فيديو جديد ووصفة جديدة على قناتي وقناتكم المطبخ المغربي مع أويس. واليوم بإذن الله فيديو صحي بامتياز موجه لجميع النساء. فيديو البديل الفيديو ديال جدودنا كي كنقدر اذا صح التعبير ولا قدرنا نقولوا هذا المصطلح، فهو فيديو خاص بجدودنا. شي حاجه اللي كنا كناكلوها وكانت صحيه حنا تخلينا عليها، اليوم ما غنرجعوا ليها، غادي نحتاجوا ليها. وباش نصايبوها غادي نحتاجوا الدقيق الكامل، اي دقيق بنخالته، الزرع بنخالته، الزرع ديال الدار مطحون على اليد. غادي نحتاجوا جوج المكونات، ما كاينش منهم بزاف، جوج حتى ثلاثة ديال المكونات. نقولوا الزرع والتمر. الزرع كي قلت لكم زرع دقيق كامل بالنخاله ديالو، ما محيده لا النخاله الغليظه لا النخاله الرقيقه، يعني محتفظين بالمكونات ديالو كامل. كيف طحناه؟ من الافضل الا كان الطحين نصيب داك النهار يلاه جاي من الطاحونه، الافضل نصيبو بيه ديك الساعه الخميره البلديه. اذا عرفتوا علاش كنهضروا على الخميره البلديه، غادي نصايبوها اليوم ان شاء الله ونرجعوا للصحي باذن الله. قلت لكم الا كان يلاه مطحون فالخميره كتجينا احسن وحسن بزاف من الخميره اللي كيكون الزرع ديالها قديم ويعني مطحون مده. هذه غادي نحتاج كذلك التمر. عندي 3 ديال التميرات، ولا نقدر ندير غير تمره وحده ولا جوج. انا دائما كنمشي مع 1 3، يعني الاعداد الفرديه 3، راكم عارفين المساله. وهنا الماء هو ضفتو غير باش نخلط داك الجميع، يعني ما عنديش شي كميات محدودين، ولا يعني الكميه اللي بغيتي كديريها. غادي ناخد كي قلت لكم دقيق القمح الكامل، وغادي ناخد التمر والماء. هاد المكونات ب3. غادي نجيب لهم اناء اللي غادي نخلطهم فيه وغنجمعهم فيه. غادي نحاولوا اننا نرجعوا نطيبوا الخميره البلديه، فهي ماشي غير كنعجنوا بها، انا كنعجن بها، كندور بها الحريره، كندير بها المخامر، يعني بزاف عندها بزاف الفوائد وبزاف الاستعمالات، متعدده الاستعمالات، والنتيجه ديالها على صحتنا فهي كبيره. وباش نخلطوها ضروري نخلطوها، ومن الاحسن ماشي غنقول ضروري يعني ما نقدروش نبدلوها، لكن من الاحسن نديروا شي اناء ديال الزجاج او ديال الطين. الا كان ديال الطين راه افضل وافضل بزاف. اما الا ما كانش فنقدروا نكتفيو بالزاج ولا الحديد، بجوج نقدروا نديروا فيهم الخميره البلديه، غير نتفاداو ما امكاننا نديروا في البلاستيك من الافضل نبعدوا عليه، ولا كان بلاستيك غذائي مزيان. مهم كي قلنا غنجيبوا اناء زجاجي كي كتشوفوا هنايا عندي هاد الطاسه ديال الزاج. غادي ناخذ الطحين ديالي، ناخذ القدر اللي غيقد هاد الطاسه. بما اننا في فصل الصيف انا درت غير طاسه صغيره، حيت هذا الفيديو ديجا صورته لكم شحال هذا، واليوم عاد كتاب انني نشاركه معاكم. يعني بما اننا في الصيف انا راه درت كونتيتي قليله، لان الخميره دغيا كتخمر، بينما في البرد راه تقدري ديري حتى نص كيلو وزياده ديال الدقيق، لان الخميره كيكون الجو بارد وما كتخمرش لينا بزاف. هذه كديري الكونتيتي كثيره، ولكن المشكل اللي كنلقاو ان المذاق ديالها كيجي محمض، يعني كتجي فيها ديك الحموضه كثيره. ولكن في الصيف سبحان الله ملي كنكونوا ناقصين الكميه، فديك الحموضه ديال الخميره البلديه فما كتبانش. واحد الحاجه ثانيه نرجع ليها، هنا يمكن لينا نخمروا هاد الدقيق يا اما سمحوا لي بالتمر، بالشريحه، بالزبيب، باللبن، بالحامض، شنو اخر باش ما ننساش. نقدروا نخمروه بوحده بلا ملح بلا حامض بلا حتى شي حاجه، غير الماء والطحين. ما فيش الملح، انا ناكد على المساله، وياكم ديروا الملح، ما كنديروش الملح بتاتا. كي كتشوفوا هنا قلت لكم تقدروا تخمروا باللي بغيتوا، بالحامض، بمطيشه، باللبن، باللي بغيتوا، ولكن كيبقى التخمير ديال الفواكه الجافه او التمور والشريحه، التمر والشريحه والزبيب من الاحسن، كيكون صحي حسن ومفيد اكثر وقيمه ديالو الغذائيه كبيره. كي قلت لكم هنا غادي ناخذوا التمر. انا راه نسيت ودرت هو الاول، كان من الاحسن انك تتخلطي بالماء عاد تخشي التميرات. انا غادي نخلط العجينه ديالي او الطحين ديالي او الدقيق ديالي،
غادي نخلطو مزيان تيجي عندي عجينه اللي تكون مطلوقه شويه، هي راه واخا تكون حتى سائله ما كاين حتى شي مشكل، تكون حتى عاقده بزاف ما كاين حتى مشكل. المشكل المهم والاساسي عفوا هو انها تخمر ليا. غادي نخلطها وغنخليها شويه مطلوقه، ومن بعد ما غادي نخلطها ونعطيها الماء ونحرك الاطراف والجوانب والقاع ديال الطاسه، يعني ما نخليش شي بلاصه مجموع فيها الطحين، يعني خاص كلشي يفزق باش كلشي ينسجم ويطلع ليا ويتخمر ليا مع بعضياته. من بعد ما غادي نخلطو مزيان غادي نبدا ناخد التميرات ديالي نحلهم كي كتشوفوا هكايا في الفيديو. غادي نحلهم مزيان باش حتى داك ريحه المفعول ديال العظم راه حتى هو تيعطي. غادي نحل التميرات ديالي وغادي نغرسهم وسط داك العجينه اولا وسط داك الخليط اللي انايا صاوبت، نغطي عليهم نطلع فوقهم العجينه، يعني بحال كنغرسهم الوسط، يعني خاص العجينه تجي فوق منهم، يعني ما تجيش يبقاو هما طافين الفوق راه ما غاديش يعطي مفعولهم. ونقدر نزيد واحد شويه ديال الطحين حيت انا بان ليا ماشي نقدر نزيد حيت انا بان ليا هنايا باللي الطاسه باقا تقدر تهز ليا. زدت واحد شويه ديال الطحين واكيد غادي نزيد عليه حتى شويه ديال الماء باش ما يبقاش ليا ناشف، يعني ينسجم مع الماء باش يصلح ان كلشي يتخمر، ماشي شي يبقى داك الطحين هكاك معزول الفوق، باش يتخمر ليا كلشي وتجي العجينه ديالي او الخميره ديالي عفوا تجي ناجحه مزيان، يعني تطلع معايا وتنجح معايا. الناس اللي كتقول لك الخميره البلديه ما كتخمرش، لا كتخمر، غير الا درتي الكميه قليله فهو حاولي انك تعجنيها بكري وتعطيها مده فين تخمر، يعني نوضي صلي الفجر عجنيها ورجعي نعسي ولا قضي شي غرض حتى تخمر على خطرها، وديك الساعه كوني اكيده راه غادي تخمر لك بواحد السرعه. كما يمكن ليك الا عجنتيها وكنتي مزروبه عليها وبغيتي تخمريها سخني الفران غير ما يكونوش الخبزات كبارين بزاف باش يصلحوا يدخلوا ليك. نديرهم في اللاطه ديال الفران، نسخن الفران حتى يدفى، ماشي يسخن بزاف باش ما راه غيخسروا ليا هكاك، غير يدفى وندخل الخبز ديالي يخمر وراه كيخمر بواحد السرعه عجيبه. نغطي على الخميره ديالي ونحتفظ بها 24 ساعه، نديرها في الليل ولا 12 ساعه، بعض المرات راه دغيا كتخمر على حساب الجو كي داير. نحتفظ بها في المطبخ والجهه اللي قريبه للعافيه، يعني الفورنو الجهه اللي قريبه ليه باش دغيا كتخمر معايا. الحد ديالها كي كتشوفوا تما نحتفظ بها كي قلت 24 ساعه حتى 12 ساعه على حساب الجو وعلى حساب البلاصه اللي كانت محطوطه فيه. ونحاول ما نحطاش منها البروده، يعني ما نحطاش فوق الرخامه نيشان، واخا ندير لها غير منديل ولا زويفه تحت منها باش نبعدها على البروده باش يصلح انها تخمر ليا بسرعه. نحتفظ بها وديك الساعه نقدر نخدم بها الوقت اللي عجبني وقت ما بغيت نقدر نخدم بالعجينه ديالي الخميره ديالي عفوا. الناس قبل كانوا كياخذوها كيديروها كره ثقيله وكيلوحوها في البرميل ديال الزرع وكيخليوها كتخمر تما وكيبقاو يقطعوا منها ويلوحوا. طريقه العجينه ديالها من بعد ما كنخليوها 24 ساعه فهي هي واجده معايا. نتوما غتشوفوا الشكل ديالها باش نعرفوها راه واجده. كدير واحد الفقاعات لداخل، شفتوا هنا دايره واحد الفراغات ما بين بعضياتها. هنا كنعرف العجينه ديالي اختمرت ليا واختمرت مزيان. المساله اللي نبغي نقول لكم هو ردوا بزاف البال المساله ديال التخمير ديال البروده، ما تخليوهاش تقيسها. زائد مساله العجين نبغي نعجن بها ما كنديرش الملح بالمره، نخلط نعجن العجينه ديالي حتى نعجنها وعاد نقص الكونتيتي اللي بغيت انا نقصها، وديما ندير بزايد القياس اللي غادا نقصو. نقص من العجينه عاد ندير الملح، عاد نرش الملح نفزقها ونبدا ندلك ديك الساعه. يعني الملح راه ما خاصهاش تكون في العجينه بالمره، راه ما تصدقش لكم. وإن فوا تخمر ندخلها للثلاجه، غير تطلع لي الخميره ديالي هذه في اول ما كنصايبها غير كتخمر كندخلها للثلاجه باش ما كتحماضش، يعني ما كتخسرش، كتعطي واحد رائحه خايبه وغير مقبوله. يعني غير كتطلع لي الخميره نخشيها في الثلاجه حتى نبغي نعجن بها ونجبدها. تاني ملي نجبد ناخذ منها نعجن نقطع داك الطريف ونديرو في الطاسه نحتفظ بها تاني تطلع واحد ساعه ساعتين 3 السوايع. غير طلع لي العجينه نراقبها، غير طلع لي العجينه ديالي ندخلها للثلاجه وتاني فاش نبغي نعجن عاوتاني نجبدها ونخدم بها عادي. راه ما تلقاو معاها حتى شي مشكل. اللي ننبهكم عليه هو وياكم نتوما وياكم توصلوا ليها الملحه، فالملحه غتفسدها لكم بمره وما غتجيش صالحه. يمكن لكم كذلك وغادي نشارك معكم الطريقه باذن الله في فيديو مفصل الا بغيتوا
ترجعوها خميره حبيبات. غادي تسرحوها في واحد اللاطه حتى تنشف، تخليوها ليله كامله حتى تنشف من داك الماء اللي كيكون فيها كامل، ونطلعوها نديرو لها زويف يكون رقيق بحال الزويفات ديال حياتي، نغطيوها ونطلعوها للشميشه، نخليوها كتشمش تتيبس وتتكرم كتقصاح مزيان مزيان مزيان. ملي نهبطوها غادي نضربوها شويه في المهراز، نهرسوها شويه في المهراز، عاد نيلوها في مولينكس وغادي نحتفظوا بها في طاسه ونبقاو نستعملوها كخميره عاديه بحال الحميره عفوا سمحوا لي، بحال الخميره المكسكسه او الخميره الغبره. نحتفظوا بها طاسه ونبقاو نخدموا بها الوقت اللي بغينا. غادي تلقاوها صالحه معنا وموجوده وما كتخسرش بالمره، هذيك ما كتخسرش واخا تحتفظي بها حتى على برا. وبالصحة والراحة، الخميرة الصحية والبلدية وصنع ايديا كي كنقولوا. الفيديو ديال هنا انتهى، كنتمنى انه يكون نفعكم وفادكم. الى فيديو قادم ووصفة قادمة باذن الله. ما تنسوناش من اشتراكاتكم لايكاتكم وتعليقاتكم. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم.